يا البنات انايا نخدم نغسل الموتى. واحد النهار بعد ما غسلت هذاك الميت وخرجت، جات لي مرا قالت لي هاكي قرعه، هذه القرعة تاع الماء، قالت لي ونمد لك مليون عمريها لي برك بالماء هذاك تاع الميت. انا في الاول تكاكيت من روحي، ومن بعد قلت واش فيها normal، وليت ديت القرعة تاع الماء هذيك وعمرتها لها. ولات كل يوم تجي، يعني تجيب لي قرعه وتمد لي مليون، تجيب لي قرعه تاع الماء هذيك. ومن بعد جابت لي les clientes، وليت نتعامل مع 4 ولا 5 نساء على نفس الحاجة، كل ما نغسل الميت على اساس اني نعمر لهم القرعة. المهم انايا كنت فقيرة وزواليه وكل شيء، وطلعت بيا دركا الحمد لله يا ربي بطوموبيلتي بداري، تاع دارنا كانوا يسكنوا في قربي، بنيت لهم، وليت نسكن في بلاصة مليحة، وليت درت الذهوبات، وليت نفواياجي، وليت عايشه حياتي la belle vie. سما دركا يعني بعد عوام وعوام بداو الناس يروماركيوني، وبداو اللي يخدموا معايا يروماركيو باللي طلعت بيا. انا في الاول كنت مدرقه هذاك الغناء تاعي، يعني مانيش مبينت لهم باللي يعني لاباس بيا وكل شيء. ومن بعد دركا ولاو يقولوا لي انت علاش ما تحبسيش الخدمة هذه وكل شيء، مادام وليتي لاباس بيك وكل شيء، اسمها ديال الخدمة اللي مطيحه من قيمتك. صراحة وانا هذه اللي كنت نسترزق بيها، يعني كون ما نخدمش الخدمة هذه ما مش راح يجيوني الدراهم هادو. l'essentiel انا دوكا راني حايره بين امرين، est-ce que نبطل الخدمة ولا لا. والامر اللي حباته هو محتاجه فتوى، parce que انايا شوية كنت صغيرة وكل شيء، مع العلم يعني مع العلم ركزوا لي على الجملة هذه، اني jamais jamais عمرت لهم بالماء تاع الميت. طول نعمر لهم من روبيني عادي، نروح نعمر لهم قرعه ماء من العين ونمدها لهم، jamais عمرت لهم تاع الميت. دركا انا حابة هكا واحد يفتي لي est-ce que الدراهم هادو اللي قاعدة نحكم فيهم est-ce que حلال حرام، لازم نحبس هذا احتيال، وش هو هذا اللي قاعدة ندير فيه، مع اني يعني والفت ما نقدرش نحبس هاد الخدمة. اللي عنده فكرة، اللي يعرف امام، اللي يعرف هكا ينورني بفتوى، est-ce que نبقى نخدم في الخدمة هذه ونحكم عليهم دراهم، ولا نعود ما نخدمش الخدمة هذه. مع العلم وحده صاحبتي، يعني هذه صاحبتي l'intime، كي حكيت لها هكا ال sujet، قالت لي بالعكس، قالت لي هذاك الماء يديروا به السحور وكل شيء، انتيا هكا راكي كفيتي الاذى تاعهم على الناس، يعني انت ماكش قاعدة تمدي لهم بالماء تاع الميت، قاعدة تمدي لهم بالماء تاع الروبيني، وهكا السحور هذاك اللي راح يديروه ما يلحقش لهذاك الانسان. دركا ماني فاهمه والو، est-ce que نكمل ما نكملش، est-ce que هذه سرقه، ما على باليش. l'essentiel اللي عنده فكرة والله ينورنا.